هذه إذاعة إرنا. المستمعات الكريمات والمستمعين الأكارم متابعي ذات أرينا حيثما كنتم وحيثما يصلكم بثنا، أهلا ومرحبا بكم في مستهل البرنامج العربي لهذا اليوم الجمعة 15 من مايو. كما عودناكم مستمعي ومستمعات الأفاضل، نستهل برنامجنا معكم بنشرة للأخبار، ثم نقدم لكم موجهات منظمة الصحة العالمية حول سبل مكافحة فيروس كورونا المستجد. وضمن برنامج تعليق على الحدث نقدم لكم في الجزء الأول تقريرا خبريا حول الدعوة التي رفعها ناشطون في هولندا ضد الاتحاد الأوروبي بسبب تمويل الصخرة في إريتريا. أما في الجزء الثاني فنتناول الأحداث الأخيرة التي شهدتها ولاية كسلا وآخر التطورات هناك. قبل ذلك مستمعي ومستمعاتي الأفاضل، يقدم لكم نشرة للأخبار فيما يلي أبرز عناوينها. دعوة ضد الاتحاد الأوروبي بسبب تمويل الصخرة في إريتريا. أزمة سياسية في الخرطوم بين مجلس السيادة ومجلس الوزراء. فرنسا تحتل المركز الثاني بعد إسبانيا في معدل وفيات فيروس كورونا. والخطوط الجوية القطرية تسرح 20% من قوتها العاملة. كانت مستمعي ومستمعاتي الأفاضل تلكم عناوين النشرة، وإليكم تفاصيلها من إذاعة أرينا. هذه إذاعة إرنا. أفادت وسائل إعلام هولندية بأن ناشطين حقوقيين رفعوا دعوة ضد الاتحاد الأوروبي في محكمة مدينة أمستردام الهولندية في 13 من الشهر الجاري. وتتهم الدعوة الاتحاد بتمويل أعمال الصخرة في إريتريا، وذلك عبر منح الحكومة الإريترية قروضا تنموية تستخدمها الحكومة في تشغيل الشباب بشكل إجباري. وقالت المحكمة بأنه وبعد تسجيل الدعوة في سجلات المحكمة في 17 من يونيو المقبل بصورة رسمية، فإن على الاتحاد الأوروبي تقديم رده على الدعوة خلال 6 أسابيع من تاريخه. للمزيد حول هذا الخبر تابعوا معنا حلقة اليوم من برنامج تعليق على الحدث. قالت وكالة الأنباء السودانية سونا بأن الخرطوم تشهد جهودا سياسية متعددة المسارات لاحتواء الأزمة السياسية التي نشبت بين مجلس السيادة ومجلس الوزراء، على خلفية إصدار مجلس السيادة بيانا يؤكد فيه إعفاء وزير الصحة من منصبه، ثم عاد المجلس وسحب البيان. بينما قال وزير الإعلام والناطق الرسمي باسم الحكومة بأن إقالة الوزراء ليست من مهام مجلس السيادة. وكان المجلس السيادي قد أصدر تعميما صحفيا أشار فيه إلى أن هناك إجماعا على إعفاء وزير الصحة من منصبه، ثم عاد وسحب الخبر من حساباته في وسائل التواصل الاجتماعي. عقبه بعد ذلك بيان من مجلس الوزراء نفى ما جاء في بيان مجلس السيادة، فأعاد مجلس السيادة نشر التعميم على موقعه من جديد. وعلمت سونا أن عددا من أعضاء المجلس السيادي ومجلس الوزراء وقيادات قوى الحرية والتغيير وشخصيات وطنية مستقلة تجري اتصالات مكثفة بمختلف الأطراف لتطويق الأزمة والحد من مضاعفاتها والتوصل لتفاهمات تنزع عنها الفتيل. وأعرب وسيط حجب اسمه في تصريح لوكالة السودان للأنباء عن ثقته بحس المسؤولية السياسية والوطنية لدى كل الأطراف وقدرتهم على تجاوز هذه الخلافات حول تفاصيل يمكن ويجب التوافق عليها. وأضاف المصدر أن هذه الأزمة تأتي على خلفية سياسات مكافحة وباء فيروس كورونا المستجد، والتي تعطل مظاهر الحياة وتضع مزيدا من الضغوط على كاهل المواطنين الذين يعانون أصلا جراء الأزمة الاقتصادية والصراعات القبلية والجهوية التي تنشر التوتر والمخاوف في البلاد، مما يتطلب إلى حس المسؤولية وتوحيد الجهود للعبور بالبلاد إلى بر الأمان حسب ما قالت الوكالة. ارتفع العدد الإجمالي لحالات الوفاة الناجمة عن الإصابة بفيروس كورونا المستجد في فرنسا بواقع 83 حالة أو 0.3%، إلى إجمالي يصل إلى 27,074 حالة وفاة حتى يوم الأربعاء الماضي، مع تباطؤ معدل الزيادة
بعد تسارعه في الأيام الثلاثة الماضية، الأمر الذي جعل فرنسا تأتي بعد إسبانيا في الترتيب الخاص بعدد الوفيات. وقالت وزارة الصحة الفرنسية في بيان لها أن عدد المرضى المصابين بالفيروس في المستشفيات انخفض مجددا إلى 21,071 شخصا من أصل 21,595 حتى الثلاثاء الماضي، ليستمر معدل الهبوط الذي يدخل الأسبوع الخامس حتى الآن. وفي اليوم الثالث بعد رفع العزل العام والذي دام 55 يوما، استمر أيضا معدل الهبوط في عدد المرضى بوحدات الرعاية الفائقة، وانخفض بواقع 114 حالة أو 4.7% ليصل إلى 2428 حالة. وارتفع عدد حالات الإصابة المؤكدة بالمرض ب4% ليصل إلى 140,374 حالة. وكانت الحكومة الفرنسية قد أعلنت يوم الاثنين الماضي 11 من الشهر الجاري العودة الجزئية للنشاط الاقتصادي في البلاد وتشغيل المواصلات والمحلات التجارية بوتيرة حذرة وتدريجية، مع بقاء المدارس والمطاعم والمقاهي مقفلة حتى إشعار آخر. وسوف تخضع الخطوات للرقابة لمدة أسبوعين، ثم تقرر حكومة إدوار فيليب الخطوات اللاحقة. ذكرت البي بي سي في خبر لها من الدوحة أن الخطوط الجوية القطرية أعلنت أنها ستسرح قرابة 20% من قوتها العاملة بعد تراجع الطلب على السفر بسبب وباء فيروس كورونا المستجد. وقال الرئيس التنفيذي للشركة أكبر الباكر للبي بي سي: للأسف سنضطر إلى تسريح 20% من قوتنا العاملة، بما يعادل عدد الطيارات التي لن تعاود الإقلاع في رحلات قبل 3 سنوات. القرار صعب للغاية، ولكن لم يكن أمامنا بديل كما قال. وهذه هي المرة الأولى التي تحدد فيها الخطوط الجوية القطرية عدد العمال الذين تنوي تسريحهم. وكانت الشركة المملوكة للدولة وإحدى أكبر شركات الطيران في الشرق الأوسط قد أعلنت في 5 مايو الجاري أنها تنظر في الاستغناء عن عدد كبير من الموظفين. وتستخدم الشركة 46,684 موظفا حول العالم بحسب آخر تقاريرها المالية الصادرة في مارس الماضي، وعليه فإنها بصدد تسريح نحو 9,000 موظف. استمعتم فيما مضى مستمعي ومستمعاتي الأفاضل إلى نشرة للأخبار قدمناها لكم من إذاعة إيرنا، وهذا تذكير بأبرز عناوينها. دعوى قضائية ضد الاتحاد الأوروبي بسبب تمويل الصخرة في إريتريا. أزمة سياسية في الخرطوم بين مجلس السيادة ومجلس الوزراء. فرنسا تحتل المركز الثاني بعد إسبانيا في معدل وفيات فيروس كورونا. والخطوط الجوية القطرية تسرح 20% من قوتها العاملة. كانت مستمعي ومستمعاتي الأفاضل تلكم نشرة الأخبار قدمناها لكم من إذاعة إيرنا، وفيما يلي نقدم لكم موجهات منظمة الصحة العالمية لسبل مكافحة وباء فيروس كورونا المستجد. إذاعة إيرنا، صوت مستقل لإريتريا. وتوصي منظمة الصحة العالمية بالتالي: أولا، غسل اليدين جيدا بالصابون، لأن الصابون قادر على القضاء على الفيروسات. تغطية الفم والأنف عند العطس أو السعال، وغسل اليدين بعدها لمنع انتشار الفيروس. تجنب لمس العينين والأنف والفم حال ملامسة اليد لسطح يرجح أن يكون ملوثا بالفيروس، إذ يمكن أن ينتقل الفيروس إلى الجسم بهذه الطريقة. لا تقترب من الأشخاص الذين يعانون من السعال أو العطس أو الحمى، إذ يمكن أن ينشروا جسيمات صغيرة. وأخيرا، عليك البقاء في المنزل حتى لا تعدي أو تأخذ العدوى من الآخرين. وسلمنا والله إياكم من هذا الوباء. إذاعة إيرنا، صوت مستقل لإريتريا. المستمعات الكريمات والمستمعين الأكارم، متابعي برنامج تعليق على الحدث، أهلا وسهلا بكم في حلقة اليوم من برنامجكم الأسبوعي، والذي نرصد فيه بالمتابعة والتعليق أهم أحداث الأسبوع الماضي على المستوى المحلي والإقليمي والدولي. وفي حلقة اليوم نقدم لكم تقريرين:
الأول عن الشكوى التي رفعها ناشطو حقوق إنسان في هولندا ضد الاتحاد الأوروبي متهمين إياه بتمويل السخرة في إريتريا، وذلك عبر تمويل مشاريع برامج البنية التحتية عبر التجنيد الإجباري. أما في الجزء الثاني نقدم لكم تقريرا خبريا عن قيام السلطات الأمنية في ولاية كسلة بالاستيلاء على كميات كبيرة من الأسلحة المهربة، والخبر منقول من وكالة السودان للأنباء. ثم نسلط بعض الضوء على أحداث الأسبوع الماضي الدامية والتي شهدتها الولاية. متابعة طيبة أرجوها لكم. هذه إذاعة إرنا. ونبدأ معكم من مدينة أمستردام الهولندية، حيث أفادت وسائل إعلام محلية هناك بأن ناشطين حقوقيين رفعوا دعوة قضائية في محكمة المدينة ضد الاتحاد الأوروبي متهمين إياه بتمويل أعمال السخرة التي تتناقض مع حقوق الإنسان وأهداف الاتحاد الأوروبي في إريتريا. ورفعت الدعوة في محكمة أمستردام في 13 من الشهر الجاري، وسوف تسجل رسميا في سجلات المحكمة في 17 من شهر يونيو المقبل، حيث ستقوم المحكمة بإرسال نسخة من الدعوة إلى الاتحاد الأوروبي على أن يرد عليها خلال شهر وأسبوعين، أي خلال منتصف شهر يوليو المقبل. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. جاءت هذه الدعوة القضائية على خلفية إعلان الاتحاد الأوروبي عن تقديمه مساعدات للحكومة الإريترية لبناء وصيانة الطريق الرابط بين إريتريا وإثيوبيا، وذلك بغرض تعزيز التبادل التجاري بين الدولتين. وكان الاتحاد الأوروبي قد أعلن عن نيته دعم المشروع في يناير الماضي، واستعطاء انتقادات واسعة داخل البرلمان الأوروبي بأن تلك الأموال تستخدم لتشغيل ألوف من الشباب في برامج خدمة قسرية، وهو ما يتناقض مع مبادئ حقوق الإنسان وسياسات الاتحاد الأوروبي نفسه. وقالت المصادر بأن الشكوى تتكون من 37 صفحة وتم إيداعها رسميا في محكمة أمستردام. وتفيد المصادر بأن خطة مماثلة قد بدأت أيضا في بريطانيا. وكان الاتحاد الأوروبي قد سلم إريتريا 60 مليون يورو من مجمل 200 مليون يورو على مدى 5 سنوات. وقال الاتحاد بأن هذا التمويل الهدف منه تطوير الموانئ الإريترية من أجل تعزيز الصادر والوارد في إثيوبيا، ولكن الاتحاد الأوروبي لم يحدد المساعدات الخاصة ببناء وصيانة الطريق الرابط بين إثيوبيا وإريتريا. هذه إذاعة إرنا. تأتي هذه الخطوة القانونية بعد تزايد الانتقادات داخل البرلمان الأوروبي لسياسات الاتحاد في دعم الحكومة الإريترية، حيث يؤكد نواب في البرلمان الأوروبي بأن استمرار الاتحاد في دعم إريتريا يتعارض مع ما يتوصل إليه مجلس حقوق الإنسان في جنيف بخصوص عدم إحراز أي تقدم في مجال حقوق الإنسان في إريتريا، ومع تزايد المطالب بتجديد فترة عمل المقررة الخاصة لحقوق الإنسان. ففي الوقت الذي يشدد فيه مجلس حقوق الإنسان بأن السخرة والتشغيل بدون أجر لا زال مستمرا في إريتريا ضد منتسبي ومنتسبات الخدمة الإجبارية، فإنه من الأسلم للاتحاد الأوروبي أن نأي بنفسه عن دعم سياسات حكومة أسمرة، والتي تتعرض لانتقادات متزايدة بخصوص انتهاكها الممنهج لحقوق الإنسان. واسترشد الناشطون الذين رفعوا الدعوة ضد الاتحاد الأوروبي بالدعوة التي رفعها شباب إريتريون في مدينة فانكوفر الكندية ضد شركة نيفسون الشريك في مناجم بشة للذهب والنحاس. وأكد الشباب في شكواهم ضد الشركة التي تنظر فيها المحكمة الكندية بأن شركة نيفسون مارست أعمال السخرة، وذلك بالتعاون مع الشركات الفرعية المملوكة لشركة البحر الأحمر. وقال أحد ممثلي الشركة بأن شركة نيفسون تتعاقد بالباطن مع شركات حكومية من أجل تزويدها بالعمال، لكنها تدفع أجور العمال كاملة للشركات الحكومية، وأنها لا تتدخل في كيفية تعامل هذه الشركات مع مستخدميها.
ويقول الشباب من جانبهم أنهم لا علم لهم بالأجور التي دفعتها الشركة للشركات الإريترية، لكن كل ما كان يحصلون عليه مقابل العمل الشاق في المشاريع والمناجم هو نفس المخصص الذي كان يوزع على منتسبي الخدمة الإجبارية. وأكدت المصادر أيضا بأن دعاوى مماثلة سيتم رفعها في عواصم أوروبية أخرى بغرض الضغط على الاتحاد الأوروبي من أجل إيقاف تمويل مشاريع الصخرة في إريتريا. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. استمعتم مستمعاتي الكريمات ومستمعي الأكارم في الجزء الأول من برنامج تعليق على الحدث، والذي خصصناه لتناول الدعوى القضائية ضد الاتحاد الأوروبي بسبب اتهامه بتمويل مشاريع الصخرة في إريتريا. أما في الجزء الثاني نفتح نافذة على الأحداث الأخيرة في ولاية كسلا الحدودية، وذلك عبر تقديم تقرير خبري لوكالة السودان للأنباء حول مصادرة كميات كبيرة من الأسلحة المهربة إلى داخل المدينة، فابقوا معنا. هذه إذاعة إرينا. يقول التقرير الخبري لوكالة السودان للأنباء: تمكنت قوة من شرطة مباحث ولاية كسلا إثر معلومة من جهاز الأمن والمخابرات عن إحباط محاولة إدخال عدد 30 قطعة كلاشينكوف إلى داخل مدينة كسلا، قادمة على متن عربة استخدم فيها المهربون أسلوبا غير معهود بتخبئة السلاح داخل خزان وقود السيارة التنك، إلا أن يقظة أفراد شرطة المباحث واحترافية العمل مكنتهم من اكتشاف العملية بمنطقة كوبري البطانة. ووقف وفد القيادة العامة من هيئة الأركان العمليات الذي يزور ولاية كسلا هذه الأيام برئاسة الفريق مهندس ركن خالد عبدين الشامي نائب رئيس هيئة الأركان برفقة والي ولاية كسلا المكلف اللواء ركن محمود بابكر محمد همد وأعضاء لجنة أمن الولاية على الإنجاز الذي تحقق بضبط الأسلحة. وهن الشامي الفرق التي نفذت العملية مطالبا إياها بأن تكون درعا للوطن عبر كل الوحدات الأمنية بولايات كل السودان. وأكد الشامي على تطبيق القانون على أي شخص يتعدى حدود القانون دون استثناء. وقال أيضا أننا في القيادة المتقدمة لإعادة الأمن بولاية كسلا سنكون صارمين جدا في محاسبة كل من تسوي له نفسه العبث بأمن الولاية والسودان، داعيا الأجهزة الأمنية للتعاون والعمل بإخلاص وبذل مزيد من الجهد والتصدي لأي متفلت ومن يحاول أن يعبث بأمن الولاية دون استثناء. وأضافوا أنه في إطار قانون الطوارئ ستتم إعادة كل شخص خارج عن القانون. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. لازلتم مستمعي ومستمعات الأفاضل تستمعون إلى تقرير وكالة السودان للأنباء حول ضبط أسلحة مهربة إلى ولاية كسلا. ويواصل التقرير القول: من جانبه أوضح والي ولاية كسلا أن العملية تعتبر بداية وعربون لعمل من شأنه أن يجعل ولاية كسلا مستقرة وخالية من أي إشكالات تحدث داخل الولايات وخارجها. وقال الوالي أن الأسلحة المضبوطة تعتبر عملا من شأنها أن يستخدم ضد أهل الولاية، وأكد في ذات الوقت الاحترافية العالية لأجهزة الأمن في التعامل مع مثل هذه الأحداث وفرصة للتنافس للعبور بالبلاد إلى بر الأمان. وأضاف أنه كل ما فكر المهربون هدم خطط الأجهزة الأمنية كان المقابل منا أيضا هزم خططهم. ووجه مدير شرطة الولاية مقرر لجنة أمن الولاية اللواء خالد عوض برسالة عبر الأجهزة الأمنية بأنهم صارمون مع كل خارج عن القانون مع استمراريتهم في تأدية مهامهم ليل نهار، ورسالة أخرى بإرجاع الخارجين عن القانون إلى الصواب عبر القانون حالة الاستمرار في غيهم. كان هذا مستمعي ومستمعات الأفاضل التقرير الخبري لوكالة السودان للأنباء حول ضبط مباحث ولاية كسلا كمية من الأسلحة المهربة إلى داخل الولاية. هذه إذاعة إرينا. بذلك انتهى التقرير الخبري لوكالة السودان للأنباء.
ونشير مذكرين إلى أن كسلا شهدت خلال الأسبوع الماضي اشتباكات دامية بين النوبة والبني عامر أدت في المحصلة النهائية إلى سقوط 18 قتيلا وجرح العشرات الآخرين في أحياء المدينة. وجاءت هذه الاشتباكات على خلفية حملات إثارة كراهية تهدف إلى زرع الفتنة بين المكونين في المدينة. وكان نفس مكونا البني عامر والنوبة قد دخلا في مواجهات دامية في بورسودان والقضارف من قبل، واتهم ناشطون وصحفيون سودانيون فلول وبقايا النظام السابق بالوقوف وراء إثارة الفتنة في الولاية، وانتقدوا سلبية الحكومة المركزية في الخرطوم في التعامل مع الأزمة. وتزامنت الاشتباكات الدامية مع حملات في وسائل التواصل الاجتماعي إلى التسليح الجماعي، وحذر ناشطون بأن هذه الحملات ستزيد من اشتعال الفتنة، وأنه من الواجب الدعوة إلى تحكيم صوت العقل ووأد الفتنة عبر الصلح وعدم الجنوح إلى إثارة الكراهية، باعتبار أن الطرف الخاسر في مثل هذه الاشتباكات هم البني عامر والنوبة الذين يخسرون أرواحا غالية وعزيزة على الطرفين. وبدأ الهدوء يعود إلى المدينة بشكل ملحوظ بعد تدخل قوات من الجيش لفرض الأمن في المدينة واتخاذ تدابير أمنية وقائية تمنع تجدد الاشتباكات. إذاعة إرينا، صوت مستقل لإريتريا. كان هذا مستمعي ومستمعاتي الأفاضل تقريرنا وتعليقنا حول الأحداث التي شهدتها ولاية كسلا في الأسبوع الماضي، وبذلك نكون وإياكم قد وصلنا إلى نهاية فقرة برنامج تعليق على الحدث لهذا اليوم. وقبل الختام أذكركم دوما بأنكم يمكنكم الكتابة إلينا والتواصل معنا على البريد الإلكتروني arabicerena@gmail.com. وحتى الملتقى بكم مجددا في حلقة من برنامج تعليق على الحدث والبرامج الأخرى لإذاعة إيرينا. لكم من محدثكم فتحي عثمان ومن زملائي في الإذاعة أطيب التحايا، ودمتم في رعاية الله وحفظه وأمانه. هذه إذاعة إرينا.